عملت كوبايه نسكافيه بقالي كتير نفسي فيها. بصوا الرغوه عملتها عامله ازاي. والكيكه بصوا الشوكولاته اكترتها سايحه. لازم يا جماعه لما تيجوا تشربوا نسكافيه او قهوه لازم حاجه، اي قطعه شوكولاته كيكه اي حاجه. فانا ولادي كانوا جايبين كيكه روز وعازميننا على واحده، بس بصوا الشوكولاته سايحه ازاي، مفكوكه من هنا. انا مبحبش كده، بحب الكيكه تبقى يعني منظرها حلو. دي كده مضايقاني عشان الشوكولاته بصوا سايحه عامله ازاي، مضايقاني. بس اهي رضا وكتر خيرهم، كتر خيرهم، ربنا يخليهم لي يا رب، متحرمش منهم. هنفطر بقى كده. نفطر ايه؟ نشرب كوبايه. ازيكم يا اصحابي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا وحشتوني جدا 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 جدا. طبعا ما عملناش بقالنا مع بعض روتينات ولا اي حاجه نقعد نتكلم كده مع بعضينا بتاع الكسل. لو اول ما تنوري نسيت الكل، ما تنسيش تعملي لايك وتشتركي في القناه وتفعلي الكل عشان يوصلك كل جديد. طبعا زي ما انتم شايفين بصوا المواعين قد ايه، هنعمل مع بعضينا ونعمل اكل مع بعضينا. طلعي هنا كان عندي دبابيس، ماشي، قلت اطلعها واعملها. عايزه اعمل دبابيس مع لسان عصفور للولاد. معدتنا كده اليومين دول مش مظبوطه، قلنا نعمل اي حاجه كده جميله وخفيفه. حتى هعملها مسلوقه ومش هحمرها، ماشي. يعني انا حاسه الناس ما بقتش تعمل لايكات، والناس بتشوف وبتشاهد وما بتشتركش. الناس اللي ما اشتركتش تشتركوا عشان لما ينزل فيديو جديد تاني تشوفوا ايه الفيديوهات اللي بعدين. طبعا بقى نبتدي كده بالمواعين. واحنا بنعمل مواعين انا طبعا هعلق دلوقتي على الميه، والميه ديت بتاعت اللي هي دبابيس طبعا هتبقى حاجه صغيره. حطي ورق لورا وحطي بصلايه بس، ولازم نغسلها. انا كنت غسلها بالمشينه، انا بغسلهم بميه وبملح جامد قوي قوي قوي. حركه الدقيق دي مش بقتنع بيها، بحس ان هي بتبهدلها. لكن الخل بيهري الانسجه بتاعت اللحمه. انا بغسلها بميه وملح الفراخ، ماشي. وغسلتها بالمشيره زي ما قلت لكم، وبغسلها تاني بعد يعني بعد ما بطلعها من الفريزر وتسيح وتمام كده. بس اروح بقى نخلص ديت قبل ما دي تفك، عشان هي برضك لسه مش يعتبر، هي قربت شويه هتبقى تسيح وكده، ماشي. نروح بقى نخلص اللي ورانا، عايزين نرجع اقوى من الاول واحسن من الاول باذن الله. وقلت لكم عايزاكم تشجعوني ان انا ما بطلش فيديوهات. عايزه استمر، نفسي بجد ان الاستمرار حاجه حلوه. كفايه اللي انا بتكلم معاكم وتتكلموا معايا بجد اكني اهل مع بعضينا. تعالوا نخلص مع بعضينا، ما نقعدش نرغي كتير، يلا. ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. لو اول مره تنوريني يا ست الكل، ما تنساش اللايك وتشتركي في القناه وفعلي الكل عشان يوصلك كل جديد. طبعا بقى عايزاكم تشجعوني بقى في الروتينات اللي انا بعملها، وقولوا لي اعمل ايه واعمل فيديوهات من نوع ايه، علشان بجد انا ببقى عايزه انزل، ببقى الفيديو ممل. وانا بصور هو تاني واللي انا بعمله هو الروتين، واي حد بيروق كل يوم هو الترويق. فالواحد تحس ان هو بيمل من الفيديوهات ديت. انا بالنسبه لي كده. بصوا كنت بوريكم الجنيهات ديت. الغساله بتاعتي كانت بايظه وما كانتش شغاله، فقلت ايه من اللي هي مش عارفه اسمها ايه كده، بتبقى تحت كده في الغساله مربع كده صغير. فكيته وطلعت اللي جوه، طبعا لقيت الميه بتنزل، فجبت زي طبق كبير كده، بقيت افضي حبه حبه. وبعد ما فضيتهم طلعت بقى كل الحاجات اللي هي ايه اللي بتقع من الغسالة، سواء بقى حديد صغنن كده، دبوس، بنسة، اي حاجة. فالطريقة دي انا عايزة ابقى في مرة اوريها لكم، وابقى اوريها لكم. لازم فيديو، مش هينفع احكي لكم، لازم فيديو واوريكم ازاي. فاكيد ناس كتير عارفين. لقيت بقى الغسالة الحمد لله اشتغلت، ومسكت ازازة خل، ورحت غسلة الغسالة كده، خليتها ايه تمام تمام، بس بمية سخنة بقى، ماشي. المهم زي ما انا قلت لكم هنا، وريتكم المواعين وعندي الاكل وعايزه لسه هعمل. قلت بقى لا، انا عندي بوتاجاز متدول، فانا لا لسه هعمل اكل عليه، حاسه انا هتخنق. لو انتوا عارفين انا بعمل الاكل الاول وبعد كده ايد في الاكل وايد في المواعين، وخلاص دنيتي عقبال ما اخلص مواعيني واللي عندي تكون الدنيا عندي ايه تمام، خلاص الاكل خلص وخلاص كده المع البوتاجاز وشكرا. لكن المره دي البوتاجاز مش عاجبني، مش نضيف، قلت اعمله معاكم. عايزه اقول لكم ما عنديش مساحه، كل شويه التليفون يفصل. هتاخدوا بالكم انتم من كذا نقطه كده هنا. حتى برضو كنت عايزه اعمل الاكل معاكم برضو بسرعه كده، لحقت عملت الفيديو. بعد ما عملته لقيت ولا صورت اي حاجه اصلا.
فاعذرني بقى المرة دي الاكل ما طلعش معاكم. ولما جيت كمان عملت ايه، كنت عايزة اعمل ومسحت المطبخ ما طلعش برضو. قلت لا، انا همنتج الفيديو دوت واخلصه، وبعد كده امسح كل الفيديوهات اللي عندي، وبعد كده ان شاء الله ابقى اوريكم بقى كل حاجه بخطوه بخطوه، علشان ايه الفيديو يبقى ان الواحد ما يملش منه كده ويعرف يتفرج عليه. واشجعك ان انت تقومي تروقي تخلصي دنيتك اللي وراكي بس. فدي احسن حاجه بقى. ادعولي بقى، ادعولي. وكمان التليفون جايب شاشه، عايزه اقول لكم بشوف بالعافيه. شاشه التليفوني مكسور كذا كسره في الوش. وقع هو وقعه بسيطه، حصل له اللي حصل له ده. المهم قلت بقى اصبر معاكم المواعين. الطاسه ديت كنت عامله فيها سمين، انا هبقى برضو هنزل لكم طريقه السمين، كنت مشترياه من المطبخ وهوريلكم عامله ازاي. بصوا بقى تحسي ان هو زي ما مليان سمنه. هو مش سمنه، اسمها ايه، مطرح الدهن كده فيه، عشان جوزي بيحب الدهن وكده. فكنت مقطعه 3 شرايح كده فيها. فبص خلت الطاسه عامله ازاي. المهم انا ببتدي زي ما انتوا عارفين بالكوبايات، وبعد كده الاطباق وبقيه المواعين الطاسه والكلام ده. بس لقيت ايه الموبايل مش عامل مساحه. قلت امسح ايه اول باول كده، اللي هي الايه الفيديوهات. قلت جاي اصور، طبعا مش هينفع. جيت اصور تاني لقيت ايه عندي اللي هي المعالق. فالمهم قلت خلاص مش مشكله. عملت معاكم معالق ومش عارفه هتكمل ولا لا، اديني بشوف معاكم. طبعا بعد ما خلصت وقلت هعمل كمان البوتاجاز لقيته متبهدل بهدله مش قادره اوصف لكم. تعبي اللي انا طلعته فيه قبل العيد طلع عيني فيه. عايزه اقول لكم اتبهدل اخر بهدله. بجد اليوم اللي عملت فيه البوتاجاز كان هم كبير. لما تحبي تعملي البوتاجاز كده روتين لوحده ويوم لوحده، وما يكونش عندك اكل يا دوب هتسخنيه بس، او هتعملي اكل الصبح بعد كده اعملي. هتقولي لي يا دودي هو مستاهل؟ اه مستاهل. ليه بقى؟ ان انت بتدعكي من فوق وبتصبني تمام تمام. بتدعكي بقى الجنب من هنا والجنب من هنا، وبتمسكي الفرن تدعكيه، والشبكه بتطلعيها وبتدعكيها، وبعد كده بتنشفي. وبعد ما تنشفي بتروحي تغسلي الفوطه، وبعد ما تغسلي الفوطه بتيجي تنشفي تاني. لقيتي الحته دي مش عاجباكي بتصبنيها تاني. لا، بياخد وقت ومجهود وتعب. بامانه بياخد وقت ومجهود وتعب. اليوم اللي عملته فيه على فكره تعبت جدا. وكمان عشان الدهون عندي ما يعني كانت متراكمة جامد. لا المرة دي الحمد لله نضيف. يعني عايزة برضو ابقى ادعكم معاكم واوريكم برضو ان هو لسه برضو نضيف من الفرن والدنيا تمام. يا دوبك في مرة كنت عاملة فراخ مشوية، يا دوب بس ايه السمين بتاع الفراخ لزق فيه. انا الصراحة ما عملتهوش، لو اني كنت المفروض اول باول ما اعمله، بس الدنيا بقى كانت عيد بقى وعملته وخلصت، واني جيت اعمله مش راضي يطلع. فطبعا ده عايز ايه برضو باور، وانا ما عنديش باور. فقلت ابقى اجيبه ان شاء الله واعمله معاكم ايه اول باول. بس انا عملته بسلك كده ومشيت الدنيا، لقيته برضو ما طلعش مش نظافه اللي انا متعوده عليها وانا عايزه اعملها، مش مقتنعه بيها، فاهمين؟ بس ادي اليوم اللي انا بقول لكم ده البوتاجاز عايز كده. نرجع بقى للغساله. لما قلت لكم عندي الغساله كانت بايظه، وعايزه اقول لكم يعني بجد حافظوا على غسالتكم. انا بجد لما كنت زعلانه قوي على غسالتي، لما جت باظت، مش عارفه فيها ايه كده من الغساله من ورا، ما خلتهاش تشتغل اصلا. وكانت بتبتدي صوت عالي قوي قوي، وانا اقول عادي مش مشكله هتشتغل، وبتشتغل واجي عليها لحد ما بعرفش ايه كانت زي صاموله ما اعرفش اسمها ايه. بلي رمان، ايوه افتكرت البلي رمان، لحد ما باظ خالص. وعايزه اقول لكم الغساله كلفت 3000 جنيه. عارفين ايه 3000 جنيه؟ يعني اقل حاجه وابسط حاجه في الغساله. انا غسلت وايت ويل، عايزه اقول لكم اقل حاجه في الغسالات بالشيء الفلاني، غير الغسالات القديمه قوي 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 دي، والايديال القديمه والغسالات القديمه دي. على فكره بجد حافظوا عليها، ان الحاجات بتاعتها رخيصه، لكن الاجهزه الحديثه حاجتها اغلى. فبجد خلي بالكم من حاجتكم. واحد بيجيب الجنيه بالعافيه في الزمن اللي احنا عارفينه دوت. والله يكون في عون كل راجل بيشتغل والله العظيم. فربنا يرزقهم ويديهم الصحة يا رب يقويهم. المهم جيت هنا بقى كده، طبعا انا هنا كده خلصت، وكان فاضلي بس اصبن
الرخامة، ولقيت الحيطة عندي مش لذيذة. قلت برضك ايه هلمعها زي ما انتوا شايفين. بس وعصرتها اول باول. بقى انا بغسل الفوطة. طبعا مش هستنى الفوطة لحد ما تخش لي الغسالة ومش عارفة ايه والكلام ده، لا انا بمسكها وبنقعها بشوية اريال وكرول كده في طبق عندي صغير في الحمام. وبعد كده بسيبها تنقع شويه، وعقبال ما تنقع شويه اقوم ماسكاها غسلها على ايدي، واقوم مخليها فله. وانا بغسلها على ايدي بحط عليها برضو شويه كلور. ليه بقى؟ احس بنظافتها اكتر ويعني ولونها كده يبقى باين وواضح. بس اليس عايزه اقول لكم الفوطه دي حياتي. زعلت، بصوا ملسوعه. عايزه اقول لكم زعلت قوي قوي. الفوطه دي يا جماعه تحفه التحف. بتتغسل بسرعه. بتيجي تنشف البوتاجاز. عايزه اقول لكم بتخليه بيبرق وهتشوفوه معايا. الفوطه دي جميله قوي قوي. كنت جايباها ب10 جنيه لما كنت عندي بيت عند اختي. كنا بنتمشى عندها في المقطم وكده. فجت لقيت واحد بيبيع اي فوطه ب10 جنيه، فلقيت الفوطه ديت ب10 جنيه. دي حاجه عبيطه قوي. فجيت بسأل عليها دلوقتي عامله 30 او 30 او 35 جنيه. ويا ريتها زيها. لا مش عارفه اجيب زيها تاني. تحفة. في التقليد بقى منها خفيفة كده ومش حلوة. هوريها لكم عندي لونها كحلي برضو. بس برضو ندمت اللي انا جبتها. مش عارفة، مش حباهم. طبعا هنا كنت بغسل البوتاجاز بصبنه، وحطيت عليه شوية صابون وحطيت عليه شوية خل. كنت اقول لكم كلور خل. فبرضو ما جبت، برضو كنت بصور الفيديو برضو. بصوا فصل زي ما انتوا شفتوا. فصل معايا لما كنت بغسل العيون بتاعة البوتاجاز. لقيته فصل. وعلى فكرة برضو هيفصل تاني. ما خدتش بالي. بصوا هنا كنت عمالة ابص على الفيديو لقيته تمام شغال. المرة تاني هلاقيه برضو هيفصل وما خدتش بالي. ان الواحد يا جماعة ايه عايز ينجز، والجو بجد بيبقى صعب. فعايز ينجز، ولسه كمان ما عملتش اكل، واول مرة اعمل حاجتي من غير ما اعمل اكل. فبتضايق. المهم، فجيت اعمل هنا هتلاقوا بصوا الكاميرا فصلت. بس فانا اتضايقت ان كل ده وتاجي اصوره في الاخر ما يطلعش معايا. زعلت جدا. الاكل برضو ما طلعش معايا. الشبكه وانا بغسلها ما طلعتش، العيون وانا بغسلها ما طلعتش. يعني الحمد لله كويس اني اصلا عرفت اعمل فيديو وكمل. يعني الاول في الاول دوت، وفي الاخر دوت برضو لحقته. صورت من تليفون مريم، وقلت اعمل في المونتاج اظبط الدنيا. بس بقى عقبال ما اخد من مريم الحاجه الدنيا بقت صعبة قوي. وحملت حاجات على اللابتوب عشان يخفف على التليفون. بس ومع الشاشة بقى الواحد مش عارف يظبط الدنيا كويس قوي زي الاول. بس ان شاء الله ان شاء الله يعني باذنك يا رب ممكن اعمل الشاشة الشهر اللي جاي باذن الله. ادعوا لي بقى. اللي وصل لحد هنا ما تنسيش اللايك يا قلب اختك، ولسه ما اشتركتيش يلا بسرعة انزلي اشتركي في القناة وفعلي الكل عشان يوصلك كل جديد. هنا بقى بصوا على ما اعتقد فصل، وانا مش عارفه لسه ما فصلش. فهنا بقى كنت عايزه اخلص البوتاجاز، وبعد ما خلصت البوتاجاز رحت مسيبه على الحله عشان اعمل اللي هي الدبابيس. رحت ماسكه السجاده منفضاها برضك ما طلعتش. برضك زعلت قوي. مسكت السجاده ونفضتها ومسكت الدنيا مسحتها، دلقت شويه كرول على ديتول، ورحت مسحه كده من تحت الحوض ومسحت الحوض ومن تحت البوتاجاز ولمعت كده الدنيا وخليتها بصوا فل شمعة منورة. بجد الواحد لما يلاقي مطبخه دوت والحمام بصوا راحة نفسية تامة. الشقة مقدور عليها. انت كده كده اصلا كل شوية بتروقي فيها، بتكنسي فيها زي ما كنستيش كل شوية برضك هتكنسي. كل شوية بتجيبي المكنسة او المقشة وهتكنسي. لكن المطبخ والحمام لا. دي نظافة الشقة وروح الشقة النظافة. بجد بجد ربنا يدينا الصحة ويخلينا لأولادنا. رب الفيديو يكون عجبكم، واشوفكم فيديو جديد ان شاء الله. متنسوش اللايك وتشتركوا في القناة وفعلوا الكل عشان يوصلكم كل جديد. خلصنا بقى هنا سمنة عصفور، واحط له كمان شوية شوربة. خلصنا هنا كده الفراخ الوراك اللي هي الدبابيس يعني. بس كده وخلصنا المطبخ ونضفناه وخلصنا كل حاجة. بس عصفور بس عايز شوية شوربة تاني. خلاص على كده. هنا بقى غرفنا. تعالوا بقى كله معانا.